بس انا عندي على تليفوني. انا بص، ده مش تليفون، ده مش تليفون، ده قصدي مش ده مش اسمه ايه ده ده مش الاكونت بتاعي في ببجي. انا الاكونت بتاعي اسمه مينا، مش فاكر اسمه ايه، مينا ايه، بس هو مينا حاجه. ده اللي عليه كل حاجه، Team match, let's go. مسكورة كمان حظنا حلو، ما انصحش حد بيه. سلاح ده الناس بتوعي وتعالى شوفه. بس خلي بالكوا عشان الاكونت بتاعي القديم حتى عليه بان. Blue team has scored for the first time. انا الاكونت القديم مش مفوق، بس واحد بيسألك انت شغل، بس مش قوي. هو التيم اصلا بتاعنا مش جايب غير ثلاثة واحنا جايبين اربعة، يعني كل واحد في التيم واحد كده يعني. ضارب هنا وضربك عشان ده مش الحل بيعمل ايه ده. Finish.
حبيب بنت مستنيني. No mercy. Be careful! You're losing the game! The blue team doesn't have a lot of time left! نلعب جيم كمان ولا ايه؟ ثانية طبعا انا مش ليفل 5 ولا حاجة. لا اهو انا هنا ليفل 22. ده ليفل 5 ده سيئة هنا بس الكلام ده في اللعبة اللي احنا لسه كنا بنلعبها دلوقتي.